مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. لا اليوم ما رح نتلاقى بالجيم، اليوم رح نكون عم نعمل تشيك اب لكل شيء بنقدر عليه بالسيارة، رح نكون عم نغير زمور سوا، مساحات، رح نكون عم نعمل تشيك اب للضوء وللاشارات، كرمال نروح نعمل معاينة للسيارة وننجح فيها ان الله رد. يلا نبلش سوا. بما انه طلع عنا ضوان الفران ورا منزوعين، خلينا نشوف كيف بنغيره. جايز هو هن الدواوي اللي رح نكون عم نبدلهم بالقدام، وكل اللي رح نعوزه هو مفك مصلب. اوكي يلا نبلش. جايز مثل ما شايفين عنا هون 3 براغي، رح نكون عم نفكهم ونغير الضوء. اوكي جايز، عنا هيدا ضوء الاشارة وهيدا الضوء اللي بدنا نغيره.
اوكي جايز، بعد ما خلصنا الضواء وخلونا هلا نغير المساحات. يلا جايز، هول المساحات الجداد. حتى تعرف كيف تفكوا لقدام رح تشوف كيف. شايفين هون في كبسة، في هون كبسة بنكبسها، وبعد ما نكبسها بنسحبها نزلها المساحة وبتنفك ومنراكب الجديدة. هلا في شغله واحده بعد لازم نغيرها، واللي هي هيدي اللي اسمها فورت كلوك سبرينج، او باللبناني بيقولوا لها اسواره. هاي القديمه وهيدي الجديده. يلا نشوف كيف بنغيرها. من الاشياء اللي بتتغير لما بتنتزع الفورت كلوك سبرينج، لايكم مثلا بنعطي اشاره على الشمال، بنضل نلف، نرجع بنجلس، ما بتطفي الاشاره الا لنعليها بايدنا. كما ايضا ببطل في زمور، وهون الترب لازم هون تكون عم بتبدل، ما بتبدل. هلا بنشوف بعد ما نغير سبرينج كيف بتزبط وكيف هون بتصير تغير. اول شي بدنا نعمله هو انه بدنا نفك هيدي الطبة. حتى نفكها في عنا هون، شايفينه هيدا البرغي، برغي سداسي اسمه، بيجي المفك تبعه هيك. بدنا نفك هيدا من هالميل ومن تاني ميل. في نحنا عنا واحد هون برغي سداسي، وعنا هون برغي عادي. نحنا ما بدنا نفك العادي، بدنا نفك البرغي السداسي. بعد ما فكينا البراغي السداسية بدنا نفك هون هيدي العزقة حتى نقدر نشيل كل الديركسيون. بعد ما فكينا العزقه اللي بقلب الديركسيون بدنا نفك هول البراغي اللي هون. وهلا بنفك هالطبطين عن بعض. هيدي بنجيب الكلوك الجديدة، بدنا نشيل هاد الزرقاء وما بنبرمها لأنه هاي بتكون مسفرة، ما لازم نبرمها. بنفكها بس، بنحطها، نوصل الشريط، بنركبها. هيدا
ما بنستعمله هذا الشريط. هذا الشريط للايرباك، وانا بسيارتي ما عندي ايرباك. هيدا الشريط نفوته من هون، والشريط القديم اللي بدنا نزمر فيه شايفينه وين كان؟ هيدا نوصله. هلا مفروض يكون الزمور مشي والتريب مشي، كبسة التريب شايفين؟ زبطت. وهلا بنرجع نكمل شغل، بنركب كل شي هون. بعد ما خلصنا تركيب الفورت كلوك سبرينج، حاليا انا هلا متوجه على المعاينه. في بس بعد شغله نسيت فرجيكم عليها، واللي هي المساحات كيف كانوا كيف صاروا. هلا رح يقطع فيديو كيف كانوا قبل المساحات، وشوفوا هلا كيف صاروا. شايفين ولا اي صوت. وهلا خلونا نشوف اذا رح ننجح بالمعاينه او رح يكون في شيء بعد لازم نظبطه. جايز حاليا خلصت معاينه ومثل ما شايفين نجحنا بالمعاينه. اذا في شيء معين حابين تسالوا عنه او تشوفوه اكتبوا لي بالكومنتس. وهيك بنكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.